10 دينار ولا تخلي شخص مجهول ياخذ لك هدية؟ شخص مجهول ياخذ هديه. تمام، بس خليك واقف هني، تمام؟ باخذ هديه حق شخص ما اعرف. من وين بتاخذ له؟ من تومي ان شاء الله. يلا نروح. مشينا. هو ولد او بنت؟ هو ولد. طويل او قصير؟ اقصر منك بشوي. لازم تدور اي شيء من هني، بس اهم شيء ما يطوف ال 40 دينار. اللي هني ب 20. اي okay، هذا ممتاز. بعد يمديك تاخذ فانيله ثانيه وكمل ال budget. حصلنا ب 40 دينار. ووصلنا حق الشخص المجهول. تفضل، عليك بالعافيه. الله يعافيك حبيبي. يلا نشوف شنو جاب لك. عجبك اللون؟ 100%. شكرا سيتي سنتر. تعبت تدور هدية العيد بس ما تعرف شنو تشتري؟ لا تشيل هم وخذ بطاقة هديتي من سيتي سنتر البحرين، وخلي اللي تهديهم يختارون اللي يحبونه على راحتهم، ومنها يقدرون يتسوقون في كل المحلات ويستمتعون بعروض حصرية من أكثر من 40 brand. شناطر؟ اشتري البطاقة وخلي الباقي عليهم.